المكارم أثبت الدسر. إن المكارم أثبت الدسر. يوم كلاب الثاني من أيام حروب الجاهلية بين بني تميم ومذحج. يتأمر مذحج سيدهم وفارسهم عبد يغوث الحارثي، وقد تكدست عصب الرجال خلفه، فوقعت بين القبيلتين مذبحة كبيرة حتى حمي الوطيس وتراجع بنو مذحج، غير أن عبد يغوث أبى كشف ظهر قومه، وقد علم أن السيادة أن يتقدم الرجل من ساد عليهم في الحرب لا السلم فقط، فوقف منافحا يؤخر وصول العدو، ولو شاء لأدبر وما استطاعوا أن يدركوه، فآثر الموت أسيرا على النجاة كسيرا، فأنزل نفسه الكريمة منزلة الفرسان الأبات، وأنشد يقول: ولو شئت نجتني من الخيل نهدة ترى خلفها الحو الجيادة واليا، ولكنني أحمي ذمار أبيكم وكان الرماح يختطفن المحاميا. فكانت الشجاعة في الجاهلية خلقا وسجية يبرزونها متى دعاهم الداعي أو استنجد بهم الصارخ، وقد تعددت مظاهر شجاعتهم، إذ مدحوا الموت في ظلال السيوف وتحت خفق البنود، وهجوا الموت على الفراش وسموه حتف الأنف. فقال السموأل: وما مات منا سيد حتف أنفه، ولا طل منا حيث كان قتيل، تسيل على حد الضبات نفوسنا وليست على غير الضبات تسيل. محمد صلى الله عليه وسلم كان كحيل العين براق الثنايا لين الجانب طيب المعشر، كما كان قوي البأس تشتد بين يديه ضراب السيوف، وجنة يحتمى به إذا حمي الوطيس. فالشجاعة خلق نبوي، والإسلام أثنى على من يتقدم الصفوف لا يلتفت. أبو محجن صحابي مبتلى بشرب الخمر، كان يجاء به فيجلد، لكنه كان يعلم أن هذا الذنب على عظمه لا يمنعه عن نصرة دينه، فإذا به يخرج مع المسلمين إلى القادسية، وهناك يقاد إلى أمير الجيش سعد بن أبي وقاص وقد شرب الخمر، فيأمر بحبسه وحرمانه من القتال. ولما كان يوم القادسية العظيم نادى أبو محجن امرأة سعد بن أبي وقاص قائلا: فكي قيدي، فلله علي إن سلمت أن أجيء حتى أضع رجلي في القيد. فرقت لحاله وخلت سبيله، فوثب على فرس لسعد يقال لها البلقاء، ثم أخذ الرمح وانطلق، لا يحمل على كتيبة إلا كسرها، ولا على جمع إلا فرقه ومزقه. وسعد يشرف على المعركة ويعجب ويقول: الكر كر البلقاء، والضرب ضرب أبي محجن، وأبو محجن في القيد. حتى إذا انهزم العدو عاد أبو محجن فجعل رجله في القيد كما وعد، فأخبرت امرأة سعد زوجها بما كان من أمر أبي محجن، فأكبر سعد هذه الشجاعة والبسالة والغيرة على الدين، وأمر بفك قيده وقال: قم فوالله لا أجلدك في الخمر أبدا. وأبو محجن يقول: وأنا والله لا أشرب أبدا. لم يطق أبو محجن القعود بعد أن علم أن سوق الجهاد قد قامت، لم يطق إذ سمع وقع السيوف وضرب الرماح. الشجاعة لا تدني الأجل، كما لا يزيد الإحجام عمر المستأخرين، والحياة الجديرة بالبقيا إنما هي حياة الإقدام والفتوة والمجد. فمن العار أن يفر الفتى من لقاء عدوه، ففراره موت له. الشجاعة حين نادى إمام المجاهدين يوم أحد: من يأخذ هذا السيف بحقه؟ فسأل أبو دجانة: وما حقه يا رسول الله؟ قال: أن تضرب به العدو حتى ينحني. فأخذه بحقه وسقاه من دماء المشركين. الشجاعة ثبات على الحق وصدع به دون جزع. فذا أبو بكر الصديق لم يستوحش قلة الناصرين ولا حجة المتنطعين، وأقسم: والله لو منعوني عقالا مما أخذ منهم رسول الله لقاتلتهم عليه، وقد فعل. الشجاعة ثوب المرء الساتر لعورته في الشدة، وزينته في السلم، هي إراقة النفس لرب ودين، إن لم يكن بقيم الإسلام فبأخلاق الجاهلية. وإذا طمى بحر الضلال فلا تخضع لما يجريه من فكري،
وإذا دهاك ولم تجد حصنا حتى ولا في شاهق الصخر، فاركب مع الأسياد في فلك ألواحها الأخلاق لو تدري، وامخر عباب البحر مرتجزا إن المكارم أثبت الدسر، إن المكارم أثبت الدسر.